الو الو. الو، اي حبيبي، دا اسمعك، صار ساعة تقول الو. الو، اي حبيبتي، انا دا اسمعك. الو، سمعيني؟ اي حبيبي، انا دا اسمعك، تسمعني؟ اي دا سمعك. الو. الو، شنو راح نقضيها بس الو؟ مو انا قاعد اسمعك وانت قاعد تسمعني. الو، مو انا ما جاي اصدق نحكي انا وياك، انا وياك يا فلانه. يا فلانه شنو؟ لا، هاي الاغنية مال علي العيساوي. مو انا ما اقدر اكلم وياك بالتليفون، مو عندي جرعة، ما عندي جرعة. اذا حكي مهم لا تحكي بالتليفون، اعزمنا على مطعم، مو خطيبتك اني، صرف لك شوي. لا، صدق كذب، لا اصرف، راح اصرف، وانا ما اقدر احاكي شيء بالتليفون، راح اعزمك على مطعم وحاكيك هذول الحكي اللي بقلبك كله اللي حاكيك اياهن. دا سمعيني؟ الو. مو صارنا ساعة نحكي، طبعا اسمعك. لا، مو انت سد التليفون بالاول وبعدين انا سديه. فدوى لعينك ايش قد رقيق. زين ليش ما نحسب من الواحد للثلاثه؟ الو الو، ايش بها سلم؟ عمري، شلونها الباكر الكلينا انا وياك بالمطعم؟ كلش طيبة، بس انا حابة اليوم اكل بيتزا. انتي مو انتي قلتي لي اصرف، فانا احس هاي البيتزا رخيصة، فاجي منها باكر اغلى شيء. لا حياتي، شكرا. تدليل انتي صدق كذي، وان شاء الله باكر بيض ولقم. المهم هسه شنو الموضوع اللي ردت تحكي لي اياه؟ لا تستحي، احكي. لا يعني اني موضوع ببالي صار له هواي ببالي، اريد اقول لك اياه، وما طول هذا الجو حلو وهاي، انت تدرين بعد زلوبه اني زلوبه اني أح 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 يعني زلوبه يعني اني أح. Please please please. اني يعني Please. انا Please please. شنو ريحه تحبينها؟ ايه. هات هات، تدللين تدللين. شكرا شكرا حبيبي، شكرا. جد جد. الف الف. جد؟ الف الف. انا اموت على الجهال، اني اموت على الجهال. هاك هذا الف، هاي بدل الف هاي 2000. يلا حبيبي، يلا يلا روح، هاك حبيبي روح يلا. لا حياتي، الفلوس يعني صدق كذي ابو ناظم. ابو ناظم منو؟ لا هو بالكارتريه انت. هسه حفظك من ابو ناظم. المهم ترى شو بدك تحكي لي؟ لا يعني ما تردين تشربون شيء ورا الاكل؟ يعجبني. شو تجيبي، شو تشربين؟ رمان، برتقال. ابو ناظم، اثنين شاي. الشاي شوي احسن يسرب الاكل واحنا ماكلين باكر. يلا okay. الكلمة ضامها بقلبي وما شفت الظرف المناسب انه على مود احاكيك هاي الكلمة اللي بقلبي. زلوبة اني يلا قول. اني زلوبة اني زلوبة اني زلوبة يعني اني Please please. يعني- Please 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 please. خطية، اشترى مني، اشترى مني. ها؟ اشترى مني خطية. يلا نشتري من تدللين دي اثنين هين؟ اثنين اثنين. تدللين تدللين. على والديك. صدق كذي. عمو انت حبيبي، عمو شو اسمك انت؟ نيشان. شو اسمك؟ نيشان. حبيبي اموت على الجهل انا، ايش قد ايش قد؟ الف. ها تدلل صدق كذي. هاي الف. يلا حبيبي يلا روح يلا روح. اي والله انا ما مصدقه، ما مصدقه. لا حبيبتي صدق كذي، صدق صدق. شنو اللي فلوسنا مو اي صدق وين كنا نحكي؟ المهم، الموضوع ردت تحكي لي اياه شنو هو؟ يعني انا عندي موضوع اريد احكي وياك، يعني كلش مهم، واريد احاكيك وانت بنيه حلوة وعاقله، اريد احاكيك. اي احكي. زلوبه اني يعني اني Please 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 please. مشترينا ابن القنجره. Please. مشترينا. خطيه، اشتري اشتري. اشتري؟ اشتري. هاي شنو هاي؟ ريحات. ها هاي ريحه، ترى وحده لو 10؟ واحدة واحدة. يلا هاي. امانه ايش قد؟ الف. ها دلل دلل، هاك هذا الف. يلا روح. احكي احكي، مو فكيت القلب. لا لا لا، راح احكي راح احكي. يلا احكي. زلوبه يعني اني إيه؟ اني please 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 please، خطيني اشتري منه، اشتري. عطر. عطر، ايه. How many؟ How many؟ Yes. 1000 1000. خطية، هات، كان طيب العطر. يعني زلوبة، يعني اني Please please please. يعني Please. Please، ايه. يعني انا اقول لك Please please please. اني Please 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 please. اني 1000 هذا. هسه عوف هذني، دحكي، احكي، ما احكي. راح احكي، راح احكي. يلا احكي. زلوبة، اني قبل لا تحكي، انا يدورون حن هم تدور علي. لا لا، اني احكي، اني احكي، راح اروح عن ثمان. لا. لا لا، اني راحت راحت، صار لي ساعة ما قلت لها احبك. وين هذا الطفل هذا الصغير؟ وينه؟ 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 بعد متسمر وما قلت لها احبك. راح. ابو ناظم، لا، هاي ساعتين شاي ما اجي، صدق كذب.